خلق ربنا سبحانه وتعالى السحر وبعت اللي يعلمه للبشر، ولكن كمان قال اللي يمشي في سكته يبقى كفر. وعرفنا ربنا سبحانه وتعالى ان السحر من الكبائر، لكن برضه بالرغم من كل ده لسه في ناس بتجري وراه. وللاسف جريمة النهارده جريمة حركها السحر بشهادة الكل، لان مرتكب الجريمة بعيد كل البعد عن القتل، ومش قتل اي حد كمان، ده قتل امه اللي كان هو اكتر واحد بار بيها. جريمة بشاعتها للاسف مش انها جريمة قتل قد ما انها جريمة قتل على ايد ابنها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جريمة النهاردة من الدقهلية، جريمة بشعة وفيها تفاصيل صعبة شوية، عشان لو في أطفال بتتفرج فخدوا بالكم. 14 يونيو 2022 يوم الجريمة البشعة اللي ارتكبها محمود. ومحمود عشان نعرف القصة من أولها شاب محترم جدا وعنده 39 سنة، محبوب من الكل، الجيران وأهله، وسبحان الله مفيش حد اتكلم عليه وحش حتى في التحقيقات. محمود عنده محل القطع غيار السيارات، والمحل شغله كويس ومحمود عيشته كويسة. محمود متجوز بنت اسمها سعاد عندها 20 سنة، ومخلف ولد صغير وبيحب مراته وابنه كمان. ده غير ان محمود اب كويس جدا، عايش في بيت عيلة مع امه واخوه، وبناء على رغبته نقل امه لشقته وخصص لها اوضة في الشقة، وبيجي مخصوص ياكلها ويراعي شؤونها ويشوفها محتاجة ايه. والست نرجس امه الله يرحمها كانت بتحبه وبتحب مراته ومرتاحة معاهم، ومفكرتش ابدا تنقل من شقته او تسيبهم. حتى عمر اخوه الصغير عايش معاه في نفس البيت لكن في شقة تانية. كل حاجة لحد هنا تبان مستقرة وكويسة جدا، ومحمود كمان حياته هادية ومستقرة، ومش واضح ان في اي نوع من المشاكل في حياته. والاهم من كل ده ان محمود شاب عارف ربنا ومش بيفوت صلاة في الجامع، وكمان احيانا هو اللي بيقوم الناس في الصلاة، مش بس عشان صوته حلو، لا ده كمان عشان هو حافظ القرآن الكريم كله. طبعا كل الكلام ده بيقول ان محمود استحالة يقتل او يرتكب اي جريمة، فما بالك بقى بقتل امه. يوم 14 يونيو خرج محمود من بيته كالعادة عشان يصلي الفجر. كانت عادته مش حاجة جديدة، بس الجديد ان محمود كان بقاله كام يوم بيقول لأهله انه حاسس انه تعبان ومش كويس. كان عمال يقول لهم انه بيسمع اصوات بتكلمه وكلها بتطلب منه يعمل حاجات مرعبة، بس كله قال ان محمود تعبان او محسود. محمود نفسه اتعامل مع الموضوع ببساطة واستهتار. بس يوم 14 يونيو الاصوات دي كانت زايدة قوي في ودن محمود، كان مش عارف ينام من كتر الهمسات اللي سمعها في ودانه. ولما نزل يصلي الفجر ورجع البيت كانت الاصوات دي لا تحتمل، وبدأت كمان تهيأ له انه لو عايز يوصل لمكانة سيدنا ابراهيم فيقتل ابنه، او بمعنى ادق يذبحه زي ما كان سيدنا ابراهيم بيضحي بابنه سيدنا اسماعيل. الفكرة ان محمود ملتزم دينيا وعارف القصة بتاعة تضحية سيدنا ابراهيم بابنه، وعارف ان الغرض من الامر الالهي ده ما كانش اختبار الطاعة، لكن كان اختبار لقوة الايمان والثقة بالله. لما سيدنا ابراهيم اطاع ربنا سبحانه وتعالى كان واثق ومدرك ان ربنا مش هيأذيه ولا هيأذي ابنه، وده اللي حصل. لكن وسط الهلاوس والحالة اللي بيمر بها محمود ما فكرش كده. محمود بدأ يقتنع بالأصوات اللي في ودانه دي، وفعلا أول ما رجع من الصلاة دخل أوضة نومه وسحب ابنه من حضن سعاد مراته. وسعاد طبعا صحيت مش فاهمة فيه ايه وجريت وراه. أخد محمود ابنه وجري بيه على السطح، وفضلت سعاد تصرخ وتصوت وتطلب منه يسيب الولد. ما كانتش عارفة نيته، لكن ما كانش واضح إنها خير. أصل ايه يخلي أب يدخل يسحب ابنه الفجر ويطلع بيه على السطح؟ الولد كان نايم اصلا. صريخ سعاد واستغاثتها سمعته نرجس حماتها، وبالرغم من سن الست الكبير لكن طلعت تجري وراهم على السطح. سعاد دخلت السطح مع ابنها وحضنته، لكن محمود قفل باب السطح قبل ما امه نرجس توصل. وفضلت سعاد متمسكه بالولد وفضلت تترجى محمود انه يسيبه وما يأذيهوش، خصوصا انها شافت محمود ماسك سكينه في ايده. فكده الموضوع بقى مرعب بالنسبه لها وبالنسبه للولد اللي بدأ يعيط ويصرخ هو كمان. في الوقت ده كانت نرجس وصلت للسطح وفضلت تهبد على الباب وتصرخ وتتحايل على ابنها يسيب ابنه. الكل في اللحظة دي أدرك إن محمود فيه حاجة غلط، اللي بيعمله ده لا هو من طبعه ولا راكب عليه. والحمد لله لما محمود سمع صوت أمه رمى السكينة وساب سعاد تاخد الولد وتنزل على تحت. ونزلت كمان الست نرجس وقعدت في أوضتها، وفضل محمود قاعد لوحده على السطح. دخلت سعاد بابنها أوضة النوم وقفلت على نفسها الباب، وأخدت الولد في حضنها عشان تهديه وتنيمه، وهي مش مصدقة نفسها إن الولد نجي من ايد ابوه. ودخلت نرجس اوضتها وهي مش فاهمه فيه ايه ولا ماله ابنها. بعد شويه نزل محمود من على السطح
ودخل على طول على اوضه امه، ومن غير كلام سحب مخده وحطها على وشها وحاول يكتم نفسها ويموتها، لكن معرفش يقتلها بالمخده، وواضح ان امه دافعت عن نفسها. لكن برضه كانت ست كبيره وصوت استغاثتها ما سمعش حد. حتى سعاد اللي كانت في نفس الاوضه كانت نامت بعد ما اطمنت على ابنها. بعد ثواني سحب محمود امه نرجس بالعافيه من اوضتها وبدأ ينزلها على تحت، ونزل بيها محمود لحد الجراج، والست كانت بتعيط وبتصرخ وبتتحايل عليه، لكن محمود ما كانش بيستجيب، زي ما يكون واحد تاني غير اللي هي ربته واللي كانت شايفه بره ليها كل يوم. فضل محمود مكمل لحد ما وصل بيها الجراج. في الوقت ده كان انتبه على صوت صريخها سعاد مرات ابنها، وطلعت من شقتها بسرعه على الصوت. وعمر اخوه الصغير اللي عمره 19 سنه. عمر كان نايم في الجراج وما كانش حاسس باللي بيحصل فوق ولا سامع، خصوصا ان الجراج كان يعتبر معزول شويه فالصوت ما كانش بيوصله. لكن المره دي محمود كان جار نرجس امه على الجراج نفسه، فصحي عمر مفزوع لانه كان نايم على سرير في الجراج، واتفاجئ بمنظر امه اللي كانت بتتسحب غصب عنها وبتصرخ، فحاول على طول انه يخلص امه من ايد اخوه. وسعاد كانت نزلت لحد تحت وشايفه اللي بيحصل. محدش كان عارف اليوم ده هيخلص على ايه. محمود كان عامل زي اللي راكبه شيطان ومش هيرتاح الا بمصيبه. ولما عمر حاول يخلص امه من ايد اخوه، محمود هجم عليه وضربه وفضل يضربه على وشه بالاقلام، لدرجه ان محمود ما قدرش عليه فعلا. وعشان هو مش عارف ايه اللي جرى لاخوه والقوه دي كلها جات له منين، ولا عارف ازاي اخوه اللي مربيه زي ابوه يضربه كده ويتهجم على امه. جري عمر على الشارع يصرخ ويزعق وينادي على الجيران عشان يلحقوه. كان عاوز اي حد ينزل يساعده ويكتف محمود ويخلص نرجس امه من ايده. وبعد ما استغاث بالناس رجع تاني على الجراج، لكن للاسف كل حاجه كانت خلصت. في الدقايق دي كان محمود جار نرجس على اوضه في الجراج، وطلع قطر كان مخبيه وفعلا قتل امه بيه. وعلى ما دخل عمر كانت نرجس خلاص جثه ودمها مغرق الدنيا كلها حتى هدوم محمود. محمود ما حاولش يهرب او حتى ينكر، بالعكس هو فضل قاعد مستني، ولما جه البوليس قبض عليه على طول. فمحدش كان فاهم ايه اللي حصل ده، ومحمود ما حاولش ينكر خالص. والاهم ان ما كانش فيه اي سبب يخلي محمود يقتل امه، لا عداء ولا ورث ولا حتى مخدرات. عشان كده الموضوع كان غامض وغريب. بس برضو النيابه مش هتاخد بكلام الاصوات والهلاوس والحاجات الغريبه دي، خصوصا ان محمود نفسه كان بيأكد انه سليم نفسيا وما عندوش اي خلل نفسي. وكمان الطب اكد على المعلومه دي، وتحول محمود على القضاء عشان يقول كلمته. وقدام القاضي اتكلم محمود في لقاء سجلته الكاميرا واعترف بجريمته. الغريب ان كلام محمود فعلا يصعب على اي حد يسمعه. كان منهار وبيقول انه في نار جواه، وكان بيطلب من القاضي يعدمه، وكان بيقول انه مش عارف عمل كده ازاي، وانه هيموت من الحزن على امه. كان بيقول كمان ان امه دي نور عينه، وانه كان بيخدمها وبيأكلها بنفسه. محمود اللي حافظ كتاب ربنا كان واقف قدام القاضي وعايز يثبت حاجة واحدة بس، وهو انه ما كانش عاوز يقتل امه وانه كان بيحبها. ما كانش هدفه يقول انه بريء قد ما كان عايز يقول انه ما كانش يقصد يقتلها. وضح محمود للقاضي انه كان بقاله كام يوم بيسمع الاصوات دي في دماغه، وانه حاول يقاومها لكنها كانت بتزيد. قال محمود انه ممسوس وطلب من القاضي يقرا الرؤية ويشوف بنفسه. لكن الاهم واللي قاله محمود انه اتعمل له سحر، وكان المحامي جايب فيديو واضح فيه ان واحدة من الجيران وهي بترش حاجة سايلة قدام البيت قبل الجريمة بكام يوم. محمود قال انه اتعمل له سحر، وانه كان مستحيل انه يقتل امه لو ما اتعملوش السحر ده. وكان بيحاول يفهم الناس والقاضي انه ما كانش في وعيه الكامل. هو ما كانش بيعمل ده عشان ما يتحكمش عليه بالاعدام، بالعكس هو كان بيترجى القاضي يعدمه. لكن تقرير الطب الشرعي كان صعب جدا. الست نرجس ماتت بجرح ذبحي باعلى مقدمة وجانبي العنق، بالبلدي كده اتذبحت. ده غير الكدمات والعلامات اللي على وشها نتيجة محاولة خنقه لأمه بالمخدة وبإيده. علشان كده الحكم ما كانش في صالحه، واتحكم على محمود بالإعدام في الحكم الأول. لكن الناس كلها كانت بتتكلم وكان صعبان على الكل، حتى أهله أخوه ومراته اللي شافوا الحادثة. هم كمان رغم إنهم شافوا الحادثة لكنهم أكدوا على كلام محمود اللي قاله عن الهلاوس والأصوات اللي كان بيسمعها، وعن إن محمود كان بار جدا بأمه وكل الكلام اللي قاله. وقدم المحامي استئناف على الحكم، وفعلا اتقبل الاستئناف وبدأت جلساته. والتاني مرة يطلع محمود ويوضح نفس الكلام للقاضي ويحكي الحكاية كلها. وعشان كده اتحكم على محمود بالمؤبد واتلغى حكم الإعدام. للأسف مستقبل محمود راح، وكمان فقد أمه اللي هيعيش بذنب قتلها اللي باقي من عمره، ده غير العار والفضيحة اللي هتفضل ملازماه اللي باقي من حياته. عشان كده ربنا حرم السحر وقال إنه من الكبائر. صح فعلا محدش يقدر يقتل بغير قضاء الله، لكن تدخل إنسان عشان يوصل إنسان تاني للحالة دي كان لازم يبقى كفر بالله. ربنا
يصبر أولاد نرجس ويغفر لمحمود ويسامحه على اللي عمله وهو مسحور. ولحد هنا خلصت حلقتنا، تصبحوا على خير ويا رب دايما تكونوا بخير.